This is the emergency broadcast system. The CDC is advising that you stay in your home. We show up. La famille, bien جيت 3 دونك انا يلاه كيبدا عندي النهار. وصلنا لبروتين باخ ابيتان الدنيا عامة بدات خصني نجيب الدواء باش نستاسيوني. دونك كيف قلت لكم يلاه كيبدا عندي النهار. غادي تنتقاسموا النهار انا ومحسن، هو كيشد نهار كامل وانا تنشد نهار كامل. دونك من 3 ل 3 غادي نبقى خدام اليوم عاد حتى الليل ان شاء الله، وغدا عاوتاني نوض في الصباح ونخدمو حتى الليل ان شاء الله. نشوفوا فينا هو الدكتور محسن شنو كيدير، واش جاب التقضيه، واش كلشي هو هذاك كلشي مزيان. انا تنموت باش نكذب عليك وباغي نضرب شي غوبا يكون هو هذاك يكون هو نيت غادي نجي غادي نتغدى. شوف فينا هو محسن. جابوه شفتي جابوه. سلم على الدار بخير لاباس جابوه. دونك نوفوتي اللي عندنا هنا جبنا الثلاجه ديال الاوشي اجا سيدي لي. دونك حطيتو كلشي هنا فيهم لي باغ ديالهم تا هما هنا. هادو لي اوشي بروتين وهادو لي انرجي بروتين. هادو بقى لهم والو يتقاداو غير كيطيرو. كيك بانان سمو اللي قلت لكم اي موكا، وهذا سي سعيد. تنحطو دابا لي بوربوار سي ان تروك اللي فكرت فيه. قلت اجي عرفتي هادوك لي بواط ديال البخوكا كيكونوا صغار خويتهم وتنحط فيهم لاديسيون صافي مابقى حتى واحد. دابا طلعت غدا الا بغيتي انا غنمشي نتغدى. الوغ ديما في لي غوبا تنبغي ندوز بلي بيسا. دونك غادي ندير ناخذ اون سكوب ديال اكستان بيسا تناخذهم كساسوا في الفطور في الغدا ولا في العشاء. دونك ان شيكور بيسا ندوزو الغدا. جو اكسبليك دغيا كيفاش الواحد كيقدر يكومبوزي الغدا ديالو، باسكو شنو نقترح عليكم لي غوبا كومبوزي. يعني كل واحد كيصوب البلا كيف ما بغا. عندنا دي برغر هنا غنعطيكم كلشي. عندنا دي برغر فيهم لو نون دو كالوري غلوسيد بروتين باش واحد مابقاش يصد راسو. سينو عندك بويلد يور اون ميل تتصوب الغوبا ديالك كيف ما بغيتي بلي بروتين لي غلوسيد لي زاكومبانيون. دونك انا اليوم غادي نكوموندي فتا فيون داشي، غنزيد معها لي باط ونزيد معها واحد صوص طوماط بحال غادي يجيني دي باط بحال دي بولونيز انا غنصوبهم راسي. سينو الواحد كيجي كيقدر ياخذ مثلا كيقول لك انا عطيني بايزون الدجاج بغيت معاه مثلا بطاطا في الفران، وبغيت معاه مثلا لوبيا خضراء اريكو ولا طوماط اونيون مونك افوكا بوافرون طوماط سوريز. المهم اللي بغيتي كل واحد كيصوب الغوبا كيف ما بغا. اون بليس دو سا عندك لي صوص. هنايا انا ناخذ صوص طوماط وفينزا ان بو ليغوم. عندك القرعه اريكو فير كاروت ليغوم شويه ديال الدجاج شويه د لا موطارد اي لي بات كيف قلت لكم فيون داشي شويه ديال الربيع اي د لا صوص طوماط وفينزا. بوتان لا باتري غتطفى. دونك موا جاتاك لو روبا اي ما جبتش معايا باش نشارجي لا كاميرا. دونك سي جامي ما قديتش نفيلمي من بعد سيكو تفات ليا وغنتلاقاو حتى اون فوا ندخل بالليل. جو سي با كوا ولا تو فيغ ان مونتاج نو ميم تنبقى اي حاجه طلعت خصني نقولها اليوم. حيت توقف بيا الطوموبيل خصني نقولها. عليك فايك بون ابيتي. Donc voilà à quoi peut ressembler un plat que tu composes. Donc عندك كي اختار لا صوص دو غلوسيد بات، عندك عاوتاني بطاطا دجاج د لا مونغ بور البولي كي تمشي على 100 غرام لي ليغوم على شحال ما بغيتي. دونك عندك عاوتاني اون سورس دو بون فات. هنا عندك لافوكا باش كي شارجي قبل ليك داير. عندك فخات اليوم؟ واه عندي فخات. شنو خديتي او ميني؟ الوغ كاين بانكيك و بير دو كاكاوات. شحال فيهم دي فخات؟ جو بونس 26 غرام. شوف غادي نصدمك. شوف شحال فيه. non fait plus شوف شحال فيه الجديد. fait 42 grammes. Le pancake عندك 255 calories, 6 grammes de lipides, 38 grammes de glucides ou 42 grammes de protéines. Et دابا باش ما غاديش تدفع بحال السبع. شوف طريقه ديال الطوباج ديالي. دونك هادشي باش اللي تنعطيكم في اللوكال هيدرو بور فاني اي هيبر واي شوكولا. دونك هادو باش نصوبو
ها لا هادي بيروي جبتي ممكن علاش بلاتي هادي 2 كيلو هادي 2 كيلو اصغر من الخلاطه هادي يقولوا غير هنا المهم دونك فوالا ليفريزون هاد ميكروتين معروف حتى جيتو اي حاجه الله يحفظك صافي مشيتي ترينيتي انت دونك هو اللي شد نهار ديالو ديال الخدمه نشوف ايه داكشي ديال تما ايوا صافي النهار داز مزيان شفتي لاكيس دفعتي فلوس في الصباح وي صافي خديت داكشي اللي خصو يتخاد مع الخدام مع الكزاب خلصتي لي دات لي ماليه تا دات انا ما تنعطي شيكات انا نخلص في البلا ما عنديش كريدي هي خدمه صعيبه ولكن مجير الحمد لله هذيك اليوم كنت في دوطو كيدير انا لا سي سيمبل سي مثلا Yeah, I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I don't wanna think about بون بدينا تنجمعو قالينا غادي نقفل تندير لي كونط في الاخر تنشوف لي شارج اللي عندي تنشوف شحال البينيفيس نت اي لاكيس نجمع كلشي ما تنخلي والو دونك انا غادي نسد الريدو كي داز النهار بخير الحمد لله شحال دابا شحال غتكون دابا 11 و ثلث ونص هكاك اليوم خدمنا مزيان كليان كلشي عجبهم الحال الحمد لله داك نقطو الريدو غدا 11 ونص غدا 8 ونص دابا مع 10 تدخل ومع 10 تنعس مع 10 تعشى ومع 10 تغدا اللي راه يشرب الرحمه مسكين كيضرب ساعه ونص ديال الطار باش يدخل للدار وسي دغيا قبل ما يمشي عليك الطونسبور سي اوكي ندخلو يلاه حتى حنا نرتاحو شي شويه حتى الطريق خاويه ما كاين حتى موش بسم الله ما بقاش عندي لا باتري دونك غادي ندخل داكوغ ما صوتش لكم اليوم لونطرينمون باسكو اليوم خديت اوف دونك غادي نتريني غدا نديكم معايا بور لا جورني ديال غدا ان شاء الله لا فامي بيان on se retrouve deuxième jour اليوم دونك كيشتو مازال الظلمه اي الساك دو سبور تنهزو كيما تنهز معايا لو روبا تنهز معايا بيسي باش نبدا لكم لي مونتاج نحاول نلوح لكم لي مونتاج واخا انا في الخدمه نحاول نمونطي كوم سا ما تعطلش عليكم بزاف دونك دابا تعطلنا واحد شويه راها كيف تشوفوا هنا راه قل قسمين 8 قل قسمين تعطلنا واحد شويه واحد قسم ديال المكانه دونك داكشي علاش غادي نسبيديو ما كنمشي عليكم فايق خاسر بحال اللبن بيريمي ولكن ما يلوفو دونك كيف فهمتوا البارح خدمت من 3 ل 11 واليوم غنخدم عاوتاني من 8 ل 3 دونك بحال قلتي نهار ديال الخدمه ديالي كوم سا محسن يشد لاغوليا بالعشيه دونك تنديرو هكا في الاول مكناش نديرو هكا في الاول كنا تنشدو النهار كامل بجوج سي نورمال الخدامات هما خصهم يولفو خص يوقف عليهم ايتو مي فوا دابا بداو كيولفو ديك الساعه نقدرو حنا نسوفليو شويه اي نلقاو وقيات باش نمشيو نترينيو دونك اليوم فيكو البارح فيكو البارح ما فيلمينش لا سيونس باسكو البارح كان اوف ديجا دونك اليوم غادي نتريني ان شاء الله ونديكم معايا جينا بيل بول مع الوقت يا بسم الله الله ترى واحد البدا صاحبي يا بسم الله الخدام مازال ما جاش لا فالوغ فيغ لي كورس عشان خصني نتسنى يجي الشيف نشوف معاه شنو خاص شنو ما خاص باش نعاود باش نجيب كلشي يلا نعطيك نتاجو Just try to keep it real. Find a way to buy a meal. Find a way to make a deal. Find a way to help us heal. I don't wanna have regret. That's what pushes me to get everything I wanna get. Work with every single breath. Pour ce qui est du pain complet تناخد لكم في الفطور الصباح تناخدو من لا برونيل دونك عندهم واحد البان كومبلي زوين هو تناخد منه هو لي بيديت كيكون فيهم البيض لي زورنيت وداكشي تنعطيكم دو بان كومبلي راك عارف تمشي ديما على كو دو كومبلي دونك جو بروبوز دو بان كومبلي كيفاش تناخدو معاه تناخدو مع لا برونيل دابا خصني نتسنى غدا شتو تعرفوا مازال ما جاش
وندوز الزين عاوتاني حاجه 3 كيلو كفته نرجع على دابا شنو 3 كيلو ديال الكفته تناخذ ديريكتومون عند الكزله اللي حدانا. كيف تنقول لكم اي حاجه تناخذها فوكس، دونك اي حاجه تناخذها لو جور ماب، تنجي الصباح بكري وتناخذ داكشي اللي خاص. اوكي دونك دابا عاد نقدر نجلس نفطر. صافي حليت طلعت ريدو غنجلس نفطر. مازال ما فطرتش 18 دابا خصني نوصل هنا بكري باش نقضي كلشي. عندي ديك الساعه نفطر الشيكر ديال البساعه. عندي هنا واحد 6 البيضات كندير فيهم شويه ديال البصله وشويه ديال الكاشير. عندي هنا واحد 2 بان دومي كومبلي. هادشي كامل تنجي هنا تنصوبو باش ما نصوبو في الدار. عندي هنا كيك فيه السميده فيه البنان وفيه لاواي. دونك سان كيك بروتيني عندي هنا تنديرو في المحل وتنديرو حتى في الدار عندي. دونك شابع بروتين شابع جلوسيد وناقص سلفات دونك مزيان. دونك دابا عاد نقدروا ناكلو بسم الله. ديريكسيون لا سال. دونك جوج دابا جا محسن. دونك j'en ai profité باش غادي نمشي نتريني فيت في عندي اون بيت سيونس avant que je quitte le service ديالي مع الثلاثه. Et donc voilà, donc il y avait le service là-dedans, ça s'est très bien passé, alhamdoulilah. دابا غادي نمشي نترينيو. غير هاد لي كلكو جور هادو فاش نكون تما كيجيو الناس كيسولوني بزاف على لي بري ورك اوت. الوغ جو ديكونساي الواحد يبدا ياخذ لي بري ورك اوت طول النهار. داكور سي موفيز ايدي الواحد طول السيمانه يبدا ياخذ لي بري ورك اوت. الا مشى حتى الجسم ديالو كلف على البري ورك اوت اون سكوب ما غتبقى دير لك والو، غتخصك تبدا دوز 2 سكوب. اون فوا الجسم ديالك غادي يولف 2 سكوب غادي دوز 3 و سي ان سيركل فيسيو. دونك غادي تبقى تخسر فلوسك بلا فايده. البري ورك اوت الواحد ياخذو مره واحده في السيمانه الا كان عنده الفخاد اون بون سيونس ديال الفخاد. سينون طول السيمانه خذ لك غير قهوه. بغيتي تزيد شويه ديال القهوه كيف تندير هاد لا ماشين ديال القهوه تنزيد فيها واحد شويه نسكافيه باش تزيد انكور بلوس دو كافيين. دونك هكا خليكم هكا الدراري ما تكثروش سي فو بلي بري ورك اوت. دونك دابا اش غادي ندير في البروغرام جو سي با انكور على حساب كانتي غادي نمشيو وغادي نشوفو. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet out. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change. Everybody stays the same, so be different, make a name, like huh? a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. Pour le premier exercice ديال les triceps, donc غادي نخدمو في لو بون انكليني. غنخدمو لا بار او فرون 6 ريب لا بار او فرون في نيفو ديال العينين ديالك. Et juste après 6 reps, mon rasic, voilà 5, dernière 6, voilà, voilà derrière la tête. Enchaînez 6 reps, 2, Z, 3, encore, Z, 4, encore 2, 5, Z, et 6, bien joué. Ensuite, on dit tête prise serrée, 1, 2, voilà explosif, 3, Z, 4 encore, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bien, 11, encore, 12, 13, 14 et 15. Lâche, voilà. Ensuite, une fois de série, tu me cherches des pompes prises serrées. Voilà. Bien, 1, 2, encore, 3, 4, 5, 6, Z, 7, encore. 8, Z, 9, et à la Z, une dernière, et 10, excellent, bien joué. Always getting closer, I'm marching till it's over. Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.
getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. Bonne petite séance, donc كيفاش تمشينا على لي بras درنا خدمنا en superset. كاين دي سيري درنا فيهم باغ اكزومبل واحد ليكزارسيس درنا فيه سيري الاولى 100 ريب و السيري الثانيه 50 ريب. ديك 50 ريب كل 10 ريب تنبدلو لا شارج، تتغمض عينيك صاحبك كيبدل لك لا شارج كيف ما بغا، سواء يتقل سواء يخفف كيف ما بغا. دونك هلكنا لي بيسيس لي تريسيبس هلكناهم خدمناهم اون تريسيت ليكزارسيس الاول ومن بعد خدمناهم اون بيسيت. دونك سيتي اون بون سيونس درنا فيها واحد الساعه او توب. دابا شحال في الساعه مازال خصني ندوز دابا ندوز المحل نهز شي ورق خصني ندوز لاسورونس ومن بعد غادي ندوز عند فورنيسور اوفيسيال غندخلو في اون بريز دو ماس. اي جو بونس سميت هاد لا سيري هادي غادي نرجع لا سيري ديال 210 كيلو ما وصلتش ليها ما كملتهاش. دونك دوكو غادي نكملها دابا اي سا سخا لا كونتينياسيون ديال لا سيري الكماله ديال لا سيري. دونك غادي ندوز ناخد تو سو دون جوري بوزوان pour faire une bonne prise de masse Inch'Allah pendant من هنا تيقاضى بالصيف. السلام عليكم. كيسولوا عليك الداري. صافا. كي داير مزيان؟ مزيان. السلام عليكم. لاباس بخير؟ شحال لاباس؟ الحمد لله خويا. بديل جديد هادشي كي دار في الراس. شنو باغي؟ شنو بان ليا؟ بان ليا جديد وانا داخل في واحد لا بريز دو ماس. خليها على الله. نشوف شنو خصني كذا ديال الحوايج باش ندخلو في شي بريز دو ماس مزيان. دونك اول حاجه كيف عرفتوا فايت خديتها في لا بريز دو ماس اللي قبل الكينر، ولكن خديت احسن كينر اللي كاين في المارشي اكطويلمون نقي. لو كينر لو بلو كلين اللي كاين ما فيهش سكر هو هذا. دونك فوالا ريفلكس سميتو وان ستوب اكستريم. دونك هذا تقدر تطلع به لي كالوري ديالك لي جلوسيد لي بروتيين اي ما فيهش سكر. 100 غرام سكوب ديال 100 غرام عرفت شحال فيها من سكر؟ فيها 1.6 غرام سي غيان. فيها 50 غرام ديال الكارب. دونك هذا غنطلع به لي كالوري نطلع به لي جلوسيد تا هما مزيان. وغنكومبيني معاه غادي نكومبيني معاه دو لا واي تناخد هيدرو بيور. دونك فوالا سكوب من بعد لونطينمون غادي ندير فيه الكينر وغادي ندير فيه هيدرو بيور. دونك عندي لا واي في الكينر، حيت الكينر كيكون الطو ديال البروتين ديالو شويه ناقص. دونك داكشي علاش غادي نزيد عليه لا واي. وسط لونطرينمون اش غادي ناخد موديرن بي سي ا. موديرن بي سي ا هما احسن لي بي سي ا اللي كاينين. الراسيو ديالو ديال لي زاسيد ديال لي زاسيد اميني اسونسييل لوسين فالين ايزولوسين بيان كونسونطري في موديرن بي سي ا على الاكستند. دونك انا شنو جي بريفيري خديت واحد ما فيهش الذوق داكور. اي فيكو كيعجبني المذاق ديال اكستند خديت واحد اكستند جو منها بري ورك منها بي سي ا اللي غادي نخلط مع الموديرن داكور. دونك الموديرن فيه لي زاسيد اميني اسونسييل دوزاج مزيان، غادي نزيد عليه واحد شويه ديال هذا غير بور لو جو. مع هادشي تناخد قبل لونطرينمون اي بعد لونطرينمون تناخد لا كرياتين. شنو مازال؟ لا كازين. فوالا دونك غنعطيكم واحد لاسيوس على لا كازين في لي بروشين ايبيزود ان شاء الله. واحد شويه باش نبوستي الميتابوليزم خديت لا كارنيتين كارنيبوليك ديال نوترابوليك مع تري بيان دوزي هادي مزيانه. سينو عندي عاوتاني خديت لا كارنيتين ديال بي بي اي هادي ليكيد تجي تضرب واحد الشوط قبل لونطرينمون. نورمالمون سي بون لا باز دو شي باز دو باز عندك لي زوميغا 3 اوبليجي هما لي مولتي فيتامين. اي انا زدت واحد شويه ديال تي فير اون كابسول pour brûlure de graisse naturelle. Donc c'est une putain de prise de masse اللي غادي ندخل ليها ان شاء الله. غنعطيكم لي بروغرام غادي نمشي سور باغ اكزومبل كان عندي شي بوين فيبل غادي بديت نقاد ديجا لا ديت نبارطاجيها معكم. بغيتو نبارطاجيوها قولوا لي، بغيت باش نصوب لكم قولوا لي من دابا اللي بغاني نصوب ليه ان بروغرام ديال لا بريز دو ماس غتخلي لي في ليسباس كومونتير السميه والكنيه لاج ديالك البوا ديالك والطول ديالك سا مارش. كل فيديو غادي ندير تيراج صور ونصور الفيديو لشي واحد فيكم ولد وبنت. كل فيديو غادي نعزل الولد وغنعزل البنت ونصور لها بروغرام ونصيفطو لكم. Ça marche باش نتوما توصلوا لها ديالكم. دونك سي تو سو دون جوري بوزون بور لا بريز دو مازيل ان شاء الله. غنجيكم دي اسيوس ديال لي زونطرينمون غادي غنراترابي كيلكو بوين فيبل عندي وغادي نوريكم هاد لي فيديو باش تشوفوا ليفوليسيون ديالي من هنا 1 2 3 موا كثر كاع 4 5 من هنا حتى افريل مي عاد نبدا واحد لا بتيت سيشن ان شاء الله. دونك
باش تبع هادشي كامل تابونا داكوغ. غادي يكون جيفوي بيانتو ديال مي بروتين ماروك ان شاء الله. دونك ابون توا انستغرام ديالي درتو لك في الاول لا فيديو ما شفتيش بنجي هشام انستغرام ديالي. عجبتك لا فيديو بارطاج مع الوالده جدك جدك خالتك عمتك بنت خالتك بنت عمك خوك اختك كلشي. بارطاج لا فيديو ان بوز بلو اللي عجبتك. يعني جو دي ا تري بيانتو ان شاء الله بور نوفيل ايبيزود.